السلام عليكم إخواني وأخواتي. هذا المقطع مكمل لحلقة عنزة ولو طارت، وهي الحلقة 22 من رحلة اليقين. أتباع الخرافة يقولون لك محرك التطور هو عمليات عشوائية أهمها الطفرات في المادة الوراثية. البكتيريا مثلا يقولون طورت صفة جديدة نافعة لها بالطفرات العشوائية في زمن محدود، وبالتالي فمع مليارات السنوات يمكن أن تكون البكتيريا قد تطورت إلى كل أنواع الكائنات الحية بالطفرات العشوائية أيضا. سنؤجل مناقشة مليارات السنوات هذه ومدى صحتها، وسنؤجل افتراض أنه إذا ثبت أن العشوائية تعطي البكتيريا صفات نافعة فإن هذا يعني إمكانية أن تتحول بالعشوائية أيضا إلى كل الكائنات التي نرى. سنؤجل هذا ونركز على أصل الموضوع. هل بالفعل البكتيريا تطور صفات جديدة نافعة لها بالعشوائية؟ أشهر تجربة يستدلون بها على ذلك هي تجربة ريتشارد لينسكي على البكتيريا المعوية إشريشيا كولاي أو اختصارا إي كولاي، والتي قام فريق لينسكي بتنميتها مخبريا. وأكثر ما يركزون عليه في هذه التجربة هو أن بعض هذه البكتيريا استطاعت بعد مرور سنوات طويلة على تنميتها أن تلتقط مادة السيتريت لتتغذى عليها. ما قصة السيتريت؟ بكتيريا الإيكولاي كأي كائن تحتاج إلى الغذاء. افترض أن أمامها جلوكوز وسيترات، أيهما ستستعمل كغذاء؟ إذا كانت البكتيريا موجودة في مكان فيه أكسجين كمعاء الإنسان فإنها تتغذى على الجلوكوز ولا تتغذى على السيتريت. لديها النواقل اللازمة لإدخال الجلوكوز عبر غشائها، وليس لديها النواقل اللازمة لإدخال السيتريت. لينسكي وضع هذه البكتيريا في أنابيب مخبرية، زودها بالجلوكوز والسيتريت، وكان ذلك كله في وجود الأكسجين. إذن يفترض أن تتغذى على الجلوكوز فقط. مع ذلك تفاجأ لينسكي بأن هذه البكتيريا في إحدى مجموعات الأنابيب، وبعد مرور سنوات طويلة نمت وزاد عددها بشكل سريع أسرع من الأنابيب الأخرى. بحث عن السبب فوجد أنها استطاعت تناول وهضم السيتريت بالإضافة إلى الجلوكوز، ونشر نتائجه هذه. ماذا استنتج أتباع الخرافة؟ استنتجوا أن البكتيريا طورت بالطفرات العشوائية النواقل اللازمة لنقل السيتريت عبر غشائها لتقوم بهضمه بعد ذلك، وبالتالي فها هي الطفرات العشوائية تضيف صفة جديدة للبكتيريا تساعد في تطورها، وكل هذا في 11 عاما. وبالتالي فبمرور مليارات السنوات يمكن أن تكون البكتيريا ليس فقط طورت صفات جديدة، بل وتطورت إلى كائنات جديدة، وهذه تطورت إلى غيرها، إلى أن نتج عندنا هذه الملايين من أنواع الكائنات الحية، وكل ذلك بفضل الطفرات العشوائية التي انتخبت منها الطبيعة. أقام أتباع الخرافة عرسا على هذا وطاروا بالتجربة، وامتلأت صفحاتهم بعنوان ها هو التطور يحصل أمام أعيننا. قبل أن نكمل القصة، أتعلمون إخواني ما معنى أن ينتج ناقل السيترات بالطفرات العشوائية؟ ناقل السيترات هذا مكون من 487 حامض أميني، يعني شفرته الوراثية موجودة في 1462 نوكليوتيد. تكونه بالعشوائية يعني أن هذه النوكليوتيدات، هذه الوحدات، اصطفت عشوائيا بالترتيب المطلوب تماما، ثم نتج عنها الناقل المطلوب، واتخذ الشكل ثلاثي الأبعاد اللازم تماما، وتموضع هذا الناقل في المكان المطلوب من غشاء الخلية البكتيرية. وهذه العملية العشوائية تكررت هي نفسها بنفس العشوائية مرات كثيرة جدا، وكل هذا حصل عشوائيا دون قصد، دون أن نجد أي أثر لمليارات تريليونات زليونات المحاولات الفاشلة التي يفترض أن العشوائية حاولتها في الطريق قبل الوصول إلى هذا البروتين الناقل، والتي لن يكفيها كل ما في الكرة الأرضية من ذرات. لا أبالغ كما سنبين بالتفصيل بإذن الله أنه لو كانت البكتيريا بحجم مجرة درب التبانة فإنها لن تتسع لنتائج المحاولات الفاشلة من اصطفاف النيوكليوتيدات قبل الوصول إلى هذا الجين المؤلف من 1462 نيوكليوتيد بترتيب معين، وما ينتج عنه من بروتين بأبعاد ثلاثية معينة. فكيف إذا علمنا أن البكتيريا صغيرة إلى درجة أنه يمكن وضع الملايين منها على رأس دبوس؟ إذن يعلم كل عاقل أن إنتاج ناقل السيتريت بالعشوائية
مستحيل عقلا. لكن أتباع الخرافة يقولون لك هذا المستحيل عقلا ثبت علميا. يعني اتهم عقلك وصدق كهنة الخرافة، اترك عقلك وصدق الساينس. هل يتعارض العقل مع العلم التجريبي الصحيح بالفعل كما يحاول أعداء العقل هؤلاء أن يوهمونا؟ تعالوا نكمل القصة إخواني لنعرف الجواب. بعدما طار أتباع الخرافة فرحا بالتجربة اصطدموا بالجدار. عام 2012 نشر لينسكي صاحب التجربة نفسها في مجلة نيتشر ما حصل بالضبط في هذه البكتيريا. إنه tandem duplication that captured an aerobically expressed promoter for the expression of a previously silent citrate transporter. ووضحوا ذلك بهذا الرسم المهم. ماذا يعني هذا كله؟ وركزوا معي إخواني جيدا لو تكرمتم. لو مثلنا بكتيريا الإيكولاي بهذا الشكل، وهذا جزء من مادتها الوراثية الجينوم. هذه البكتيريا في العادة إذا كانت في مكان فيه أكسجين فإنها تلتقط الجلوكوز ولا تلتقط السيتريت كما قلنا، لأن الجلوكوز ينتج لها طاقة أكثر من السيتريت. طيب كيف تمكنت من التقاط الجلوكوز دون السيتريت؟ هناك منطقة في جينوم البكتيريا اسمها بروموتر، تتجمع عندها قارئات لتقرأ الجينوم بهذا الاتجاه إلى اليمين، وبعد عمليات معقدة تنتج بروتينات معينة مثل نواقل الجلوكوز. الأكسجين ينشط هذا البروموتر بينما يثبط هذا البروموتر، يعني يمنع القارئات من قراءة جين ناقل السيترات، وبالتالي لن تستطيع البكتيريا في وجود الأكسجين أن تستفيد من السيترات. في تجربة لينسكي كانت البكتيريا تنمو إلى أن تستنفذ الجلوكوز. البكتيريا بشكل عام كائنات في منتهى المرونة، موجودة في كل مكان، تحلل الجثث، تنظف كوكب الأرض، هذه مهمتها، فتستطيع التأقلم مع الظروف المختلفة. ماذا فعلت بكتيريا إيكولاي لتتأقلم مع ظرف نقص الجلوكوز؟ استطاع بعضها أن ينسخ جين ناقل السيترات ثم يحشره بين الجينات التي تتم قراءتها في وجود الأكسجين، يعني بعد البروموتر الحساس للأكسجين. حشرته البكتيريا في المكان المناسب بالضبط، لأنها لو حشرته وسط الجين 1 أو الجين 2 مثلا فسوف تخربه وتموت البكتيريا. وبالتالي القارئات قرأت جين ناقل السيترات وأنتجت منه نواقل السيترات، وبالتالي أصبحت البكتيريا قادرة على التقاط السيترات. طيب التقطته، ماذا تفعل به؟ لا تخف، كل ما يلزم من إنزيمات للاستفادة من السيتريت موجود أصلا في البكتيريا. طبعا نحن نقول البكتيريا نسخت الجين ووضعت النسخة في المكان المناسب. هذه العبارات المختصرة تعبر عن عمليات لا زال العمل جاريا على اكتشاف تفاصيلها، وما تم اكتشافه أو اكتشاف شبيه به فهو في غاية التعقيد والإحكام والروعة كما درسناها في مساقات البيوكيمستري المتقدمة في الدكتوراه. ماذا نسمي ذلك؟ ماذا يسميه كل عاقل؟ ماذا يسميه كل عاقل؟ ألا يقول هو تكيف مذهل يدل على خالق لا حد لعظمته؟ ماذا سماه في المقابل لينسكي الذي اكتشفه هو وأتباعه عنزة ولو طارت معه؟ سموه acceptation، وهي كلمة اخترعها أتباع الخرافة بديلة عن كلمة pre-adaptation يعني التكيف المقصود، لأن هذه الكلمة teleologically loaded يعني تدل على القصدية والغائية في الوجود، فحتى لا تستنتج الاستنتاج الصحيح من كلمة adaptation وحتى لا تستخدم عقلك يضللونك بالمصطلحات. فاستنتج لينسكي أن تجربته تدل على أهمية الacceptation في حصول التطور. عنزة ولو طارت، ونعوذ بالله من علم لا ينفع صاحبه. هذه هي قصة تجربة لينسكي، وبهذا تفهم معنى قولهم tandem duplication that captured an aerobically expressed promoter for the expression of a previously silent citrate transporter. مضاعفة الجين duplication والتي تقرصنت على بروموتر ينشط بوجود الأكسجين لإنتاج ناقل للسيتريت كان موجودا أصلا لكنه غير مفعل. فأين العشوائية في هذا كله؟ دوكنز في كتابه الذي سماه أعظم استعراض على سطح الأرض أدلة التطور يستدل بهذه التجربة ويكذب على قرائه وهو دكتور البيولوجيا التطورية، فيوهمهم بأن الإشريشيا ليست لديها القدرة على التعامل مع السيتريت ولا لديها أي شيء مما يلزم لذلك، وأن الذي حدث في تجربة لينسكي هو random mutations طفرات عشوائية أدخلت معلومات جينية جديدة إلى جينوم البكتيريا دون تدخل من مصمم.
قال حرفيا new information entering genomes without the intervention of a designer. كأن نيوكليوتيدات جينوم البكتيريا اصطفت هكذا بعمل عشوائيا لتنتج لنا كل ما يلزم للتعامل مع السيتريت التي لم يكن لدى الإيكولاي أي أساس يمكنها من الاستفادة منها. في كذب لا حياء فيه أبدا، كما يفعل دوكنز في كل كتابه الذي سماه أعظم استعراض. وقراؤه المساكين يظنون أنهم يقرؤون علما ينور عقولهم، بينما دوكنز يضحك عليهم ويستخف بعقولهم. وترى من عرابي الخرافة من بني جلدتنا من لا زال يصف تجربة لينسكي بأنها من أقوى الأدلة بيد التطورين الملاحدة الذين يقولون الصدفة تأتي بتركيب معقد. إذن فهذه هي قصة تجربة لينسكي، ونسأل الله أن ييسر لنا الوقوف معها مطولا في محطة أخرى لما فيها من دلائل عظيمة على قدرة الخالق سبحانه وتعالى. والسلام عليكم ورحمة الله.